السلام. المهم هاد la vidéo ما بغيتش نطولو بزاف وبغيت دغيا نديرو. جيت ندوي على واحد المسخ عايش غير في السطوحه، تا وجه كيفتح ليا فمو، قال لك انا ما كنمثلش، انا مشرف ولا ماشي مشرف. قال لك هذا المغاربة ما نعرف شنو كيشوه بكم. انا ما كنمثلش المغاربة. ثاني حاجة، انا ما سبيتش المغرب. ثالث حاجه، انا ما كنمثل عائلتي حتى واحد، كل واحد كيمثل راسو. دابا واحد مشى تعرف في شي قنت ولا واحد مشى دار شي لعبه، كيمثل راسو، ما كيمثلش الدولة كامله، فهمتوني؟ وثاني شيء، الفيديو قديم وفي المغرب وكنت في الوعي ديالي، ونعاود نقول لكم كنت في حاله سكر. وفيهم الفاهم المشرف اللي مشرف في البلاد. هل انت اللي كتقول مشرف ومشرف ماشي مشرف؟ انت لا، انت بعدا مشرف بهاد البلاد؟ هل اللي كيخسر الهضرة وقال في السطح، قال كيستحمر الشعب المغربي، كيتشرف بالبلاد؟ هل اللي كيسب البرابره وكيسب الامازيغ سكان المغرب الاولون كيتشرف البلاد؟ والمغاربة عزيز عليهم التفاهة. باش نجيكم نيشان، المغاربة شافوا اي واحد صافي شي شوها، شي فضيحه، شي واحد كيستحمر فيهم، كيحماقوا عليه. كيشوفوا شي محتوى زوين، شي محتوى ديني. انا درت محتوى ديني، كنت كنمشي كنوكل القطوط، كنوكل الكلاب، كنمشي للجامع وكل شيء. بديت محتوى، اقسم لكم بالله لا قد كدا التفاعل ما كنتش لقيتها، حيت كنتو ما كتبغيوش التفاهة راه ما غاديش تطلعوا التفاهه. واللي كيقول لك حنا المغرب ما عندناش هادشي ما عندناش، شوف، مع احتراماتي للمملكة المغربيه، سيروا لمراكش، سيروا لاكادير، سيروا شوفوا البنت خوتي عندها 15 16 عام، ما كتخرجها بلا بديك القهاوي بلا ذكر الاماكن، كتخرجها للديسكوات. كيقول لك لا ما عندناش هنا في المغرب، وسيروا غير مراكش واكادير وغادي تشوفوا هادشي. انا ما نقول والو، ما بلا ذكر الاماكن بلا والو، وسيروا شوفوا بعينيكم. وقلت لكم البنت عندها 15 عام 16 عام، كتخرجها ما كتلبسك السيوه، تخرج تقول لها يلا نوضي يا بنتي دبري على طرف ديال الخبز، نوضي يا بنتي دبري لنا لا عشاء الليلة. كتنوض كتمشي البنت مسكينه، كتمشي مع خديجة كتشد امها الفلوس، كيقضيو الغرض مسكين صافي. البنت كتمشي لها الشرف ديالها وما كتشد الفلوس وكتبدا المسيرة ديال البنت في ديك الميدان. انا عشت في مراكش وشفت وعارف بزاف د الحوايج، باش ما نكرش بلا ما نقول تقولوا لي لا وانت كيفاش عرفتي. عشت في هاد l'entourage، دوزت هادشي كامل، دوزت هاد العذاب. الله يعفو عليا وعليكم، الله يعفو على اي واحد مبلي ولا كيدير شي لعيبة ولا مبلي بشي حاجة. هادشي اللي غنقول لكم.